شو اخبارك؟ الحمد لله مدلل. اشتقت لي؟ شو متي بس عارفين حالك. لا اذا ما بتعرفني بدي ازعل منك. عن جد بالله؟ اه والله لكن. بالله مين اللي بتحكي؟ احذر بقول لك. احذر؟ احذر. مصطفى. ايه؟ مصطفى؟ مين مصطفى؟ عزات. بقول لك انا مرة، انا وحدة. انت وحدة؟ وحدة كل هالصوت واحد؟ والله كل فكري انك وحدة. ايه؟ ايه. مين اللي بتحكي ولا؟ لا لا ما تزود بالحكي، بزعل منك. خالتي الحافظ براسك وقاعدة بتسجلي كمان يا زبالة. اقول لك قص اختك قص اختك. كله لمرتك. وقص اخت كمبيوترك. مش كمبيوتر، هو اللي بيسجل على الكمبيوتر. طيب ايوه شو بدك؟ مين اللي بتحكي ولا؟ والله غير اسمع مرتك الحكي. طيب شو هو؟ يا واطي. قص اختك زبالة بنت زبالة. اتأدب احسن لك، بلاش اوصلك اتناولك بعدين. اختك شلعة. المشكلة انت نوعيتك الشلعة الفاشلات، يعني لو انك من الشلعة الناجحات فاهم كيف؟ لانه لا. طب قول لي من الشلقات الفاشلات. كيف ممكن اكون شلقة ناجحة؟ شو هو؟ كيف ممكن اكون شلقة ناجحة؟ بينكم مجموعة شلقات مع بعض؟ احنا هيك بنحب. بتحبوا هيك كذا. اها يا ولد يا والله اذا وقفني الجيش. الله يجعلك لهوا يا رب، تكسر لك أطعمة رقبتك. الله ان شاء الله. يسامحك. طب انا ما عم بغلط فيك، انت نازل تسب. طيب شو بدك ولا شو بدك هلا؟ شو؟ هذا باحترام، بلاش ابهدلك هلا. انت تبهدليني؟ ببهدلك، بمسح بكرامتك الارض وبدعس على راسك. انت تدعس على راسي؟ بدعس على راسك. يسعد راسي، على راسه انت بتدعسي. ها؟ يا واطي خلص. الله يلعن ابو كس مرت خالتك اول شغله. لا تزق الله. لانك شلوكه بنت شلوكه اول شغله. انت ازرع ايش مكيفه انت؟ انت بتفكري انه رقمك ما طلعش عندي، هذا انت مكيفه عليه هذا الحكي. والله طلع قوي؟ ما تفكرني خايفة؟ بفكرك خايفة؟ بفكرك خايفة؟ الحفي رقبتي وانا عرقان. يا الله يقرفك. الله يقرفك.